بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. استكمالا لفيديوهاتنا عن موضوع السعال المزمن. النهارده إن شاء الله نتكلم عن تشخيص السعال المزمن أو الكحة أو الكحة المزمنة أو تطويل الكحة. طبعا بمجرد ما بيحصل إن الكحة تطول أو يبقى فيه سعال مزمن والإنسان بيروح للطبيب المعالج، طبعا الطبيب المعالج بيقول له أسئلة عن التاريخ الطبي وبيكشف عليه. يبقى أول حاجة الطبيب المعالج بيتكلم معاه عن التاريخ الطبي بتاعه وبيكشف عليه. طبعا السجلات الطبية لو متوفرة صح بتوفر كتير جدا جدا، يعني بتحدد على الأقل بتقرب سبب السعال المزمن. طبعا الطبيب المعالج يعني ممكن يعني يبدأ يدي علاج، وممكن يطلب فحوصات طبية عشان خاطر يحدد السبب الحقيقي او السبب المحدد الكامل ورا السعال المزمن او الكحه المزمنه. طبعا في الوقت اللي بيبدا فيه الاطباء الفحص او الفحوصات الطبيه عشان يوصلوا للسبب بتاع الكحه المزمنه او السعال المزمن، بيبداوا يدوا ان هو اشهر او علاج اشهر سبب باين انه ممكن يكون هو ده بتاع الكحه المزمنه من خلال الكشف الطبي على المريض، لان الفحوصات غاليه جدا طبعا، ومش كل الاماكن متغطيه بتامين صحي، ومش كل الاشخاص متغطيين بتامين صحي. عشان كده الفحوصات بتبقى غاليه جدا جدا، وحتى لو متغطيه برضه بتكلف الدوله. فبالتالي بيحاولوا على اساس ان هم خلاص وصلوا ان ده هو السبب، يبقى كده خلاص هنتعامل مع السبب ده وندي الادويه بتاعته. ولو ما جابش يبقى ساعتها نعمل الفحوصات الطبيه، حتى لو كانت غاليه. بقى الفحوصات الطبيه اللي ممكن تتعمل؟ اول حاجه طبعا الاشعه السينيه والاشعه العاديه. دي طبعا بتبين الرئه وبتبين الانف وتبين لو في افرازات خلف الانف، كمان بتبين المعده وبتبين المريء، وخصوصا طبعا لو هي باستخدام البريم، فبتكشف عن اسباب حدوث الكحه المزمنه. طبعا الادق والاقوى من الاشعه العاديه والاشعه السينيه طبعا الاشعه المقطعيه، ودي ممكن توصل يعني انها بتجيب السبب بمنتهى الدقه، وخصوصا لو حاجه تتعلق بال لا قدر الله سرطان الرئه او التهاب رئوي او الحاجات دي كلها، فبتبان كويس جدا في الاشعه المقطعيه. كمان بتبين الجيوب الانفيه والافرازات اللي هي ما خلف الانف. طيب، النقطة اللي بعد كده اختبارات وظائف التنفس. اختبارات وظائف التنفس زي مثلا مقياس التنفس أو الحاجات اللي هي بتتعمل عشان يشوفوا التنفس ده كويس ولا لا، اسمها اختبارات التنفس. بعد كده طبعا الاختبارات المعملية أو الفحوصات اللي بتتم في المعمل، خصوصا لو في مثلا اعراض التهاب بتتعمل صوره دم كامله بتبين اذا كان في التهاب ولا لا. والمخاط او البلغم اللي هو بيتم افرازه من خلال السعال، خصوصا لو هو ملون، بيعمل بيتم فحصه على اساس يشوف لو في اي نوع من انواع البكتيريا. طريقة التشخيص اللي بعد كده طبعا فحوص المناظير. طبعا المناظير تتعمل للجهاز التنفسي، وكمان الجهاز الهضمي، لأن من أهم أسباب أو من أحد أسباب الكحة المزمنة هي الارتجاع المعدي المريء. يبقى فحوص المناظير نعمل منظار للقصبات الهوائية، منظار للأنف يتشاف اللي هو التستيل اللي هو الخلف أنفي، ومنظار كمان للجهاز الهضمي يتشاف لو في ارتجاع معدي مريء. الأطفال طبعا المفروض على الأقل يتعمل أشعة عادية على الصدر ومقياس تنفس عشان خاطر نحدد سبب الكحة المزمنة. يبقى الفيديو اللي كان معانا بمنتهى البساطة عن تشخيص السعال المزمن، ان احنا عايزين ندور السبب اللي هو عامل السعال المزمن. خلص الفيديو بتاعنا، يا رب نكون افدناكم. دمتم في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.